ماذا كان يحصل في السقيفة المشؤومة قبل وصول أبي بكر وعمر؟ هذا أمر مهم جدا أن نركز فيه. قال المؤرخون كما نجده في روايات عديدة، من بينها ما ذكره الطبري في تاريخه في الجزء الثاني الصفحة 456، وابن قتيبة في الإمامة والسياسة في الجزء الأول الصفحة 22، قالوا: اجتمعت الأنصار في سقيفة بني ساعدة فقالوا: نولي هذا الأمر من بعد محمد صلى الله عليه وآله وسلم سعد بن عبادة، وأخرجوا سعدا إليهم وهو مريض. كان سعد بن عبادة في تلك الفترة مريضا، فقال بعد أن حمد الله وأثنى عليه: لنستمع إلى خطبة سعد بن عبادة المهمة جدا حتى نفهم تسلسل الأحداث. يا معشر الأنصار، إن محمدا صلى الله عليه وآله وسلم لبث 17 سنة في قومه يدعوهم إلى عبادة الرحمن وخلع الأوثان، فما آمن به قومه إلا رجال قليل. يطعن في قوم رسول الله، أي في المهاجرين، يقصد في قريش. يقول رسول الله لبث فيهم 17 سنة، 13 سنة تقريبا، يدعوهم إلى عبادة الرحمن وخلع الأوثان، فما آمن به إلا قليل. في المقابل نحن الأنصار آمنا به بكثرة بمجرد أن عرض علينا الأمر، فكنا أسبق وأوفى. والله ما كانوا يقدرون على أن يمنعوا رسوله ولا أن يعزوا دينه. ما كانت عندهم قدرة أن يحموا رسول الله. يمنعوا يعني يحموا رسول الله من المشركين، ولا أن يعزوا دين الإسلام فيجعلوا له الكلمة العليا، ولا أن يدفعوا عن أنفسهم ضيما عموا به أو عموا به. أيضا ما كانت عندهم قدرة على أن يحموا أنفسهم من الضيم، من الجور، من الاضطهاد الذي كان يتوجه إليهم عموما. حتى إذا أراد بكم ربكم الفضيلة وساق إليكم الكرامة وخصكم بالنعمة ورزقكم الإيمان به وبرسوله والمنع له ولأصحابه والإعزاز له ولدينه والجهاد لأعدائه، وكنتم أشد الناس على عدوه منهم وأثقله على عدوه من غيركم، حتى استقامت العرب لأمر الله طوعا وكرها. يقول المهاجرون آمن منهم فقط قليل. قريش عشيرة رسول الله صحيح، أهل مكة قوم رسول الله، لكن ما آمن منهم إلا قليل. ما كانوا قادرين على أن يحموا رسول الله، أن يدفعوا عنه شيئا، ولا أن يدفعوا عن أنفسهم، ولا أن يعزوا دين الإسلام. فمن الذي أعز دين الإسلام وحمى رسول الله ودافع عنه وأعزه وأعز دينه وجاهد أعداءه وكان من أشد الناس على أعدائه، أركع له العرب؟ من هم؟ يقول نحن الأنصار كنا أشد من غيرنا، نحن الذين أعززنا الإسلام. طبعا قسط من كلام سعد بن عبادة نسلم به صحيح، كان الأنصار إجمالا أفضل من المهاجرين، أصلا لولاهم لما قامت للإسلام قائمة. ولذلك كان الأنصار يسمون بماذا حتى على لسان أمير المؤمنين صلوات الله عليه؟ كتيبة الإسلام. وبدو أمرهم الأنصار كان جيدا، يعني بدايتهم كانت بداية طيبة، لكن مع الأسف معظمهم أيضا خانوا
بعد رسول الله صلى الله عليه وآله، ولم يبق منهم إلا قليل وقفوا إلى جوار أهل بيت رسول الله وظلوا أوفياء لعهده. قال: وكنتم أشد الناس، يخاطب قومه الأنصار، وكنتم أشد الناس على عدوه منهم وأثقله على عدوه من غيركم، حتى استقامت العرب لأمر الله طوعا وكرها، وأعطى البعيد المقادة صاغرا وداخرا. صاغرا داخرا يعني البعيد، كل شخص أراد أن يعادي الإسلام أعطى الإسلام المقادة، جعل الإسلام ونبيه قائدا له، صاغرا داخرا. وحتى أثخن الله لرسوله بكم الأرض ودانت بأسيافكم له العرب، وتوفاه الله وهو عنكم راض وبكم قرير عين. هنا يمتدح قومه، يمتدح الأنصار. لماذا؟ يريد أن يوجههم إلى هذا الأمر، يذكر هذه فضيلة الأنصار حتى يوجههم إلى هذا الأمر، أنه بهذه الحجة قوموا بهذا الأمر. ما هو؟ دققوا. قال: استبدوا بهذا الأمر دون الناس فإنه لكم دون الناس. استبدوا، استبداد. خذوا هذا الأمر دون الناس. لا حق للمهاجرين في الخلافة. قوم رسول الله، عشيرة رسول الله، نعم، لكن نحن لولانا لما قام الإسلام. نحن أحق بهذا الأمر أن نستبد به، فإياكم أن تخالفوني. استبدوا بهذا الأمر دون الناس فإنه لكم دون الناس. فبماذا أجابوه؟ فأجابوه بأجمعهم بأن قد وفقت في الرأي وأصبت في القول، ولن نعدو ما رأيت، لن نتراجع عن نظريتك هذه أو عن دعواك هذه. نوليك هذا الأمر، أنت سيدنا، سيد الأنصار، سيد الخزرج، نوليك هذا الأمر، تصبح أنت الوالي، أنت الخليفة، فإنك فينا متبع ولصالح المؤمنين رضا. ثم إنهم ترادوا الكلام، صار بينهم كلام، مداولات في الأمر، فقالوا: فإن أبت مهاجرة قريش فقالوا نحن المهاجرون وصحابة رسول الله الأولون ونحن عشيرته وأولياؤه، فعلام تنازعوننا الأمر من بعده؟ إذا قال المهاجرون من قريش نحن عشيرة رسول الله، نحن أقرب إليه منكم، فنحن أحق بالأمر منكم، لم تنازعوننا عليه؟ قولوا لهم ماذا؟ فإنا نقول إذن منا أمير ومنكم أمير، ولن نرضى بدون هذا أبدا. هذا كان عبارة عن أمر يخبئه الأنصار فيما لو جابههم مهاجرو قريش بدعواهم بأنهم أحق بالأمر منهم. يقولون ما دمتم هكذا مصرين، خلاص احنا نقوم بحل وسط، أمير خليفة للأنصار منا، وخليفة وأمير منكم للمهاجرين، فإذا يكون هنالك خليفتان في وقت واحد. فقال سعد بن عبادة حين سمعها، لما سمع هذا الاقتراح، قال: هذا أول الوهن. طبيعي، بعد كل إنسان يفهم بالسياسة يعرف أنه المفاوض السياسي يجب أن لا يتنازل، يجب أن يطالب بالأكثر حتى يحصل على ما يريد، وإلا إذا وضع خيارات أمام الخصم فإن الخصم ماذا؟ يجعله يتنازل أكثر فأكثر إلى أن لا يملك شيئا، إلى أن لا يحصل على شيء. لما سمع سعد بن عبادة هذا الأمر قال: هذا أول الوهن، يعني أول الضعف، إذن لن يكون لنا نصيب في الخلافة، لكن خلينا نشوف ماذا يحصل. هذا كان كلام سعد بن عبادة.